خليه ما يقبض ويحصل. الحمد لله المتعال على وقف الحال، والفانتظة والاستقلال سترك يا كريم. خلصنا من زمن السلطة وتسفير ملطة، جينا لزمن ولا بالبلطة تكسب مليم. مكتوب علينا يا نبقى عبيد ننساق في حديد، يا ننجعص والفقر يزيد في الناس تسخيم. يا عم يلي جنابك سير واسمك، رجع لنا الجرباك والخير يا ابو سر عظيم. فرحلي بس تهنينا وتعزينا، ولما تزعل تورينا بوز الخراطيم. طول ما انت قاعد لي ومحبوس في صالون مخصوص، محد غيرنا احنا اللي يلوص واللب عليم. القطن برضه المزراحي والارداحي، وابن البلد يقعد ماحي في بلاده يتيم. قطانه هو اللي زارعها واللي جامعها، ما تلمله لما يبيعها حق البرسيم. خليه ما يقبض ويحصل، وده بيوصل مسكين ويجري ما يحصل ولا حتى بهيم. يا ناس ده عيب على النفخات والزنبليطات، والعيان اللي بيناتكم مات ولا لهش غريم. مهما انضرب فيها مدافع شيء مش نافع، مادام مفيش فيها مدافع ينقال له زعيم. اذ قلنا احكام عرفيه في الحريه، يقولوا امر الحربيه والامر قديم. يعني الاجانب تنهينا وتدخل بابنا بالزور، وناويه على خراب وتعيش في نعيم. إن كان صحيح مأمور نشيط يحوش البرانيت عن الجلاليب والزعابيط وله التعظيم. ايه السبب ان الاروام ماشيين قدام، وين العرب من 60 عام عاش في التلطيم؟ قالك لان الرومي نبيه واللي بيحميه، على الرزاير بيدريه والمصري غشيم. يفتح له بار يفتح موضوع شيء مش ممنوع، واحنا عيالنا تموت من الجوع صبيان وحريم. ما في البلد من قلع الخيش وحصل على العيش، إلا اللي ورد شيء للجيش، أهو ده اللي سليم. وغير بقى اللي قريبه وزير ونسيبه غفير، وله مره وقميصها حرير من غير ابزيم. يا مصر شعبك دمه خفيف والعقل سخيف، ما بحب شيء غير التوظيف ولا التخديم. البورصة تسحب مصراتك لاجلك طانك، والشركة تسحب نسوانك لاجل المباريم. كتر القعاد عند الصياغ ربي لهم داغ، ومستحيل القرش الساغ يعطوه لحكيم. تبقى المرة عيالها معاها اصحاب وبالاساور تتباهى بين المعازيم. نسوان ما تعرف خرخالها من غربالها، وتعرف اللي هيجرى لها قلب التنجيم.